يا ضلوعي. اه اه يا رب كرمنا يا رب. مامي مامي مامي، انتي مش هنا ولا ايه؟ ماما مام ماما. فين؟ 3 كده 5 كده كويس. اتفضلي يا دادا صفية، خدي الفلوس دي. ايه ده كله يا بنتي؟ دول فلوس كتير قوي. ولا كتير ولا حاجة، دول 5000 جنيه بس. 5000 جنيه؟ يا لهوي، ايه الفلوس دي كلها يا بنتي؟ ده انا عمري ما شلت 500 جنيه على بعض. خدهم يا بنتي، انا محتاجه مبلغ صغير بس اسدد الدين اللي عليا. خديهم ارجوك. خليهم معاكي يا دادا صفية، انتي محتاجاهم، انا مش محتاجاهم. طب يا بنتي، انت استأذنتي مامتك وباباكي على الفلوس دي؟ الفلوس دي بتاعتي وانا حرة فيها، وبعدين اكيد ماما وبابا مش هيمنعوا لما يعرفوا ان انا اديت لحضرتك الفلوس. خليهم معاكي. انت متأكدة يا بنتي؟ طبعا. يعني اخدهم وانا مطمنة؟ ايوه. ربنا يخليكي يا ما بنتي. تعمليش كده، لا. ربنا يكرمك، ربنا يسترها معاكي دنيا واخره زي ما سترتيني ودخلت عليا الفرحه في قلبي وقلب عيالي اللي مستنيني. كتر خيرك يا بنتي، كتر الف خير. السلام عليكم. ايه؟ مين دي اللي اديتيها 5000 جنيه؟ دي دادا صفية اللي عندنا في المدرسة، اللي بتنظف الحمامات يا عيني. بتنظف الحمامات يا عيني؟ انتي بتتكلمي جد ولا بتهزري؟ اه والله، خدت من دولاب حضرتك 5000 جنيه واديتهم لها. ازاي تعملي كده؟ ازاي تفتحي الدولاب وانا مش موجوده وتدي حد فلوس من غير ما تقولي لي؟ يا ماما، هو ما كانش ينفع استنى، بقول لحضرتك جوزها مات. ولما جوزها مات بتديها 5000 جنيه ليه؟ يا ماما بيدوها 150 جنيه في المدرسة وعندها 4 ولاد، منهم بنت قدي وواحد في الجامعة. تديها 5000 جنيه مره واحده؟ طب اديلها 500. يا ماما بقول لحضرتك عندها 4 ولاد، دول 5 تنفار يا ماما. اذا انا بجيب الجزمة ب 600 جنيه، عقبال ما تجيب جزمة لكل واحد فيهم تبقوا ال 5000 جنيه خلصوا. اقول لك ايه يا حبيبتي، دول غيرنا، احنا حاجه تانية، لينا مظهر مختلف، برستيج مختلف. امال الجمعيات الخيرية اللي حضرتك بتروحيها دي وبتدفعي فيها مبالغ كبيرة بتروحيها ليه؟ علشان دي جمعيات خيرية معلنة، لما بدفع فيها تبرع كل الناس بتعرف ان انا بعمل اعمال خيرية، يبقى لما هترشح في الانتخابات كل الناس هتعرف ان انا خيرية ويدوني اصواتهم. يعني حضرتك ما بتعمليش خير، بتعملي شو. هي الدنيا كده، افهمي يا كنزي، هات وخد. لما تدي حد قرش لازم تبقي عارفة هتاخدي مقابله قد ايه، مفيش حاجة في الدنيا ببلاش. وعشان كمان تتعلمي، ال5000 جنيه دول انا هخصمهم من مصروفك. اخويا في الصياعه والوضاعه والرضاعه. عليك دخلات غريبة يا بردويل. اتحدث اليك من شاليه على البحر الابيض. البحر الابيض اللي عامل زي اللبن الحليب. البحر الابيض المتوسط اللي مفيش حد وسطه بينا، علشان مفيش ما بينا وسيط، والوسطاء يمتنعون واما بعد. وبعدين؟ مطلوب حضورك بكره يا باشا في تمام الساعة 6 بتوقيت جرينتش، ومعاك بيجامة صيفي أو شتوي حسب برودة الجو أو حرارته، ولا عزاء للسيدات وأما بعد. وصلت الرسالة وجاري تجهيز البيجامة. مساء الخير. اهلا يا هانم، اهلا اهلا. مستر مبروك،
انا عايزه اطلب من حضرتك حاجه ومحرجه جدا. يا فندم محرجة ايه؟ انا تحت امركم. ربنا يخليك يا مستر مبروك. الحقيقه انا رئيسه جمعيه الاطفال الرضع اللي باباهاتهم ما بيجوش. ايه؟ جمعية ايه؟ الاطفال الرضع اللي باباهاتهم ما بيجوش. باباهاتهم ما بيجوش؟ طب ومامهاتهم بتيجي؟ مش كلهم. والمفروض ان انا رايحه لهم النهارده هتبرع كده للجمعيه بمبلغ عبيط قوي، يعني 50,000 جنيه. والمفروض ان انا هقول خطبه يعني هناك. ممكن تكتبها لي يا مستر مبروك لحسن انا في العربي ضايعه. لا انتوا كلكم في اللغة يعني باباهاتكم وامهاتكم. لا يا فندم انا تحت امركم. حد يتاخر على جمعية الاطفال الرضع اللي باباهاتهم ما بتجيش؟ اكتب لي بقى الخطبه لا تقل عن 3 سطور. حاضر من عينيا. ازيك يا مستر؟ اهلا كنزي. مامي، هو بابي لسه زعلان مني؟ لا يا روحي، انت ما عملتيش اي حاجه تزعل. افرح بتلمسك يا مستر مبروك. النهارده رجعت من المدرسه، انا ما كنتش موجوده في البيت وكانت محتاجه كده مبلغ صغنطط عشان تديه للداده بتاعت المدرسه عشان غلبانه خالص. لقيت في دولابي 5000 جنيه اديتهم لها. ايه؟ 5000 جنيه للداده؟ ايه البر والاحسان اللي موجود في العيله ديت؟ معقوله؟ انا حاسس ان انا عايش في الهلال الاحمر. انتوا عيله هايله والله، ينطبق عليكم قول الشاعر: الله عليكم الله يا محسنين لله. حلو قوي الشعر ده. انا هستأذن بقى عشان اعمل لك قهوتك واجيب لك عصير برتقال وجاتوه كمان، بس مش هوصيك بقى. حاضر. اقعدي اقعدي. 5000 جنيه للداده؟ مالها الداده؟ اصلها صعبت عليا قوي، بقالها يومين بتعيط. في ناس محتاجه الاحسان ده وما بيعيطوش. فين هم دول؟ بس دليني عليهم. بصي حواليكي. لا ما اقصدش، بصي قدامك. مش لاقيه. علشان بتبصي بعينيكي، بصي بقلبك. هتلاقي ناس محتاجة بس عزة نفسهم ما بتخليهمش ينطقوا. انت يا مستر انت اكيد زينا بتضيع كل فلوسك على الغلابه. أنا زيكم بضيع فلوسي على الغلابة؟ هو أنتوا ضعاف في اللغة وفي الفهم؟ حاضر، لحظة. السلام عليكم. أهلا يا زياد، اتفضل. ثواني يا مستر بس. اتفضل يا حاج، الراجل اللي جايب السخان يا مستر هيركبه ويمشي على طول. سخان ايه؟ سخان للشقه. انت ازاي تعمل حاجه زي كده؟ في يا مستر هديه صاحب لصاحبه. لا انا عمري ما قبلت هدايا من حد، لا يمكن. اتفضل يا حاج تعال. انت ازاي تعمل حاجه زي كده؟ الهديه دي يا ايه؟ مستر طب نتكلم بعدين. لا طبعا انا عمري ما قبلت هدايا، وريني شكلها في الاول. ايه ده سخان بجد؟ لا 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 مش معقوله. لا لا دي اول مره تحصل لي موقف زي ده بصراحه. لا ده من النوع الفخيم ده، حتى اللون ما شاء الله ايس. وريني بس. لا ده وايه وبارد وساخن. لا بارد وسخن ايه؟ ده سخان يا مستر مش تكييف، يعني بارد بس. لا بس أنا ده باين عليه غالي. لا أنا كده مضطر أدفع تمن. انت بتشتمني يا مستر ولا ايه؟ خلاص على الأقل أدفع نص تمن. ولا ربع تمن يا مستر، ده خلاص تمنه وصل. لا لا يا زياد مش هقدر، أصل ملوش مكان عندي. ازاي يا مستر؟ حطه في الحمام. لا برضه مش هينفع في الحمام. طب اقول لك حطه في المطبخ لو مفيش مكان في الحمام. لا برضه مش هينفع في المطبخ. هو المكان الوحيد ليه في أوضة النوم. اوضه النوم ايه يا مستر؟ هتحط السخان في اوضه النوم ازاي؟ أنا شقتي أمريكان ستايل، النوم على السفرة على الصالون. طبعا أنت ما بتفهمش في الحاجات دي عشان بتسكنوا في قصور وحاجات كده يعني. معلش بقى. هو بصراحة مش عارف أحطه. أقول لك على حاجة؟ لقيتها. إحنا نحطه هنا. أهو حتى يرد على الساعة، يبقى هنا في كتلة وهنا في كتلة. طبعا أنت ما بتفهمش في الحاجات اللي زي دي. وبالمرة عشان لو حد جالي يبقى عارف كويس إن عندي سخان. طب تاخد مني نصيحة؟ يلا. عايز الناس لما تجيلك تعرف إن عندك سخان، حط السخان في الحمام وحط الكرتونة في الصالة. والله فكرة. اتكل على الله يا اسطى. لا سيب الكرتون، سيب الكرتون. خد أنت ده ركبه في الحمام تحت الحوض. دي بقى عايز هبان، دي لازم تبان. تتحط هنا برضه عشان تعمل برضه مع الساعة. أرجوك دي آخر هدية هقبلها. اوعى تجيب المروحة.